يا مساء الرعب على أحلى ملوك ليل في الدنيا، عاملين إيه؟ يا رب دايما تكونوا بخير. آسف على الغياب المتكرر ده، بس زي ما انتوا عارفين مش بإيدي. استمروا انتوا بس في دعائكم ليا بإن ربنا يزيل عني الهم والحزن ويبدلهم من عنده بفرح. مش هطول عليكم وندخل في القصة. بسم الله. بتبدأ القصة يا أصدقائي وأنا قاعد بالليل من حوالي يومين كده، وكنت فاتح واحد من تطبيقات السوشيال ولقيت فيه عدد رسائل كتير مبعوتة لي، فقلت لنفسي بدل ما أنت قاعد متضايق كده سلي نفسك وشوف الرسائل دي، رد على الناس وسلم عليهم، وبالمرة يمكن يكون حد فيهم بعت لك قصة تنفع تتعمل. وبالفعل جبت الرسائل وبدأت أقرأها. أغلبها كانت سلامات وناس منكم بتطمن عليا، ووالله رديت على قد ما قدرت لأنهم ما شاء الله كانوا كتير جدا. وبعد ما خلصت عدد كبير قلت خلاص كفاية، بس قلت لنفسي اقرأ الرسالة الأخيرة دي آخر رسالة هقرأها وارد عليها واقفل. وبالفعل فتحتها. محتوى الرسالة: ازيك يا عبد العزيز، ما بتنزلش شغل ليه؟ أنا من الناس اللي معجبة بقصصك جدا لأنها قريبة من الواقع بشكل كبير زي ما أنا بشوف بعيني. فقرأت الرسالة وحسيت بفضول لكلامه، وقلت لنفسي هو بيشوف ايه ولا ازاي ولا شغال ايه اصلا؟ فما اكتفيتش بفكره ان ارد عليه السلام، وقلت له في رساله: وعليكم السلام يا استاذ رياض، شكرا جدا لسؤالك ولاهتمامك، ويا رب يديم المعزه بينا. بس معلش بقى، كلامك اثار عندي الفضول. هو ليه حضرتك قلت ان قصصي شبه الواقع اللي انت بتشوفه؟ ممكن افهم قصد حضرتك ايه؟ فمفيش 10 دقايق وشاف الرساله وبدا يرد عليا وقال: اولا ما تشكرنيش يا غالي، ربنا وحده يعلم انا بعزك قد ايه. اما بخصوص سؤالك عن اللي بشوفه بعيني وعلاقته بالقصص بتاعتك، هو يا سيدي لاني معالج بالقرآن. لما حد بيتمس من الجن بروح أقرأ عليه، وبحكمة ربنا وبأمره بإذن الله بيخف. فأنا اتبسطت جدا وقلت إن الشخص ده أكيد عاش قصص فعلية كتير جدا. فبدأت أتكلم معاه وأسأله: عندك شوية وقت تحكي لي عن بعض الحاجات اللي حصلت معاك؟ فقال لي طبعا وهكون مبسوط. فقلت له طيب اتفضل. وحكالي الموقف ده كان لبنت عمرها حوالي 17 سنة، والبنت دي كانت ممسوسة من عشيرة من الجن. انت متخيل؟ عشيرة دول ممكن يوصلوا ل100 جني. والموضوع ده حصل معاها من سنة لما كانت في سن ال16. البنت دي على حسب كلام المعالج كانت آية في الجمال، بيقول جميلة بشكل لا يصدق. وجمالها ده كان اللعنة عليها لأن هي نفسها كانت معجبة بجمالها، وكانت دايما قاعدة قدام المراية بتقعد تبص لنفسها وتطول جامد. فأهلها لما بدأوا يلاحظوا عليها كده بدأوا يزعقوا لها، بس البنت كانت بتقول لهم: أنا مش عارفة والله، أنا ببقى داخلة مثلا أسرح شعري أو أغير هدومي وبلاقي نفسي فجأة قعدت وسرحت، مش عارفة حتى ليه. فهنا أهلها قالوا لها: لا، من هنا ورايح هم 5 دقايق وما تطوليش، خلصي اللي بتعمليه واطلعي. وبالفعل بقوا يقفوا لها ويطلعوها على طول. فالبنت اتضايقت جدا وما كانتش قادره، وده اللي خلاها تبعد عن مرايه الاوضه وتقف قدام مرايه الحمام. كانت بتدخل ولما حد يسألها اتأخرت ليه كانت بتتحجج إن بطنها بتوجعها. والوقت اللي كانت بتقعده قدام مراية الأوضة بقت تقعد زيه وأكتر منه في المكان الأخطر، مراية الحمام. لحد ما في يوم البنت وهي في الحمام واهلها بره لقوها فجأة بتصرخ بشكل هستيري. الاب والام دخلوا عليها بسرعة الحمام، لقوها باصة للمراية وعمالة تصرخ، وفجأة وقعت على الارض مغمى عليها. على طول الاب فهم ان بنته شافت حاجة في المراية وطلعها بسرعة وحطها على السرير، وبدأوا يرشوا عليها مية وبرفان علشان تفوق. البنت اول ما فاقت بصت لهم بخوف وفضلت تصرخ تاني بشكل هستيري كأنها شايفة شياطين. فامها خدتها في حضنها وحاولت تهديها وهي بتعيط، وشوية والبنت بصت لأمها وبدأت تهدى وحضنتها جامد، وقعدت تعيط وتقول لها: يا ماما أنا مرعوبة، أنا شفت حاجات وحشة قوي بتبصلي من المراية. أمها قالت لها: إزاي يا بنتي؟ البنت ردت وهي منهارة وقالت: أنا كنت بدخل الحمام من وراكو وابص في المراية واطول، وكانت مفيش أي حاجة غريبة بتحصل، بس النهاردة وأنا واقفة وكنت بصة في المراية بقالي شوية المراية بدأت تتغير مرة واحدة وكأنها بقت شاشة أو تلفزيون بينقل مكان تاني. كان مكان اسود وضلمة ومخيف. انا الاول اتصدمت وكنت هصرخ، بس بعدها الفضول خلاني اقرب واشوف اللي انا شايفاه بعيني ده حقيقي ولا لا. ولقيت اللي ظهر قدامي كأنه عالم تاني، عالم ضلمة قوي وكله خراب، بيوت مهدومة ودخان كتير وحاجات مش فاهماها. وكان في كائنات غريبة ومرعبة
رايحين وجايين، منهم اللي عملاق قوي واللي قزم، ومنهم اللي بيطير واللي بيزحف على بطنه. والشيء المشترك بينهم إنهم كلهم فيهم ملامح من البشر بس بشكل مرعب قوي. وفي الوقت اللي كانوا رايحين وجايين فيه ده، واحد فيهم وقف وبص ناحيتي، فضل باصص وعينه في عيني. فانا اتصدمت وما كنتش فاهمه هو شايفني بجد ولا ايه. بصيت لقيته بيقرب خطوه خطوه وكأنه فعلا شايفني، وكان عمال بيحرك دماغه كده وكأنه هو كمان بيستكشف انا حقيقيه ولا لا. وفجأة لقيته ما بقاش لوحده، كل اللي كانوا رايحين وجايين لما شافوه جاي ناحيتي وبيبص بدأوا يبصوا هم كمان ويتحركوا ناحيتي. فوقتها انا اتصدمت ورجعت لورا برعب وخوف. والمرعب انهم جم لحد ما بقوا على باب المراية بالظبط ووقفوا يبصوا لي، وبعدها بدأوا يبصوا لبعض مرة واحدة وهجموا على بعض بشكل مرعب. المنظر كان دموي بشكل ما يتصدقش. الأقوياء والضخام بقوا يدوسوا على الأقزام ويفعصوهم برجليهم، واللي يكسر دراع التاني أو يفصله واللي ياكله من رقبته. منظر في قمة الرعب والدموية. أنا كل ده عايز أصرخ بس مش عارفة مالي، حاسة إني مصدومة وعقلي مش مصدق، وده اللي موقفني ومخليني مش عارف أصرخ. المهم كل الأقزام في منهم اللي مات ومنهم اللي هرب، واللي بيطيروا وبيزحفوا نفس الكلام. ما بقاش فيه غير الأشكال المرعبة والعملاقة دي. فبصوا لبعض كده وكأنهم بيتكلموا، وبعدها بصوا ناحيتي وانا ما كنتش فاهمه. والمرعب انهم فضلوا يبصولي وهم قدام المرايه قريبين مني جدا. اما اللي سبب لي الصدمه وخلاني اصرخ هو ان لقيتهم بيعدوا فعلا من المرايه كانها باب او شباك. يعني لما مد ايده من المرايه طلعت وبقت قدامي. فوقتها من الرعب صرخت، وبعدها مش عارفة ايه اللي حصل بقى. فامها حضنتها وهي بتعيط وقالت لها مش قلتلك يا بنتي ما تبصيش في المراية؟ قالت لها معلش يا ماما. والبنت في حضن امها وبتتكلم عادي فجأة بدأت تترعش جامد وتتشنك وتقول لها الحقيني يا ماما. وبدأ جسمها يطرقع وكأنه بيتكسر. فالأم صرخت جامد وقالت لجوزها الحق يا محمد البنت فيها ايه؟ الأب حاول يمسكها ويثبتها. البنت فتحت عينيها وزقت الأب في صدره. من الزقة اترمى في الأرض وما كانش مصدق. والبنت وقتها اتكلمت بصوت خلت أمها تقوم من جنبها وهي مفزوعة وقالت ابعدوا عني، محدش يقعد هنا. الام استخبت ورا الاب وهي مرعوبه وقالت له ايه ده يا محمد؟ فالاب وقتها خدها وطلعوا من الاوضه وقفلوا عليها الباب بالمفتاح، وقال للام ان البنت كده اتلبست من الجن ولازم نقفل عليها لحد ما حد يجي يعالجها، لانها لو خرجت الله اعلم هتروح فين او هتعمل ايه، لان القوه اللي فيها دلوقتي مرعبة جدا. وبدأ الأب بالفعل يسأل الناس على معالج لحد ما دلوا عليا وجالي وحكالي اللي بحكيهولك دلوقتي. فبسرعة قمت ورحت معاه لأن عارف إن الحالات اللي زي دي بتهرب من البيت على طول، خصوصا لو ما اتلحقتش في الأول. وبالفعل لما رحنا كانت البنت كسرت باب الأوضة وأمها مرعوبة وخرجت بره البيت وقفلت عليها باب الشقة بالمفتاح. فبدأت أقرأ قرآن بصوت عالي علشان البنت تبعد من ورا الباب. وبالفعل فضلت تصرخ وجريت على جوه في الشقة. فخليت الأب يفتح الباب وخدته ودخلنا. وجت الأم تدخل قلت لها لا خليكي بره، لأن البنت في اللحظة دي ممكن تأذيكي جامد وهي مش في وعيها، فالأحسن خليكي هنا. دخلت أنا والوالد الشقة وكانت البنت دخلت الأوضة. فقلت للوالد قبل ما يدخل معايا يقرأ بعض الأذكار للتحصين علشان الجن ما يسيبش البنت ويلبسه هو. خلصها وبدأنا نروح أنا وهو عند البنت. أول ما قربنا من باب الأوضة المكسور بدأت تحدف علينا كل حاجة في الأوضة. حقيقي قوتها أو قوة الجن اللي عليها مرعبة جدا. كان في الأوضة دي أنبوبة غاز وسرير ودولاب ومكتب وحاجات كتير داخلة في الرفايع. كل حاجة كانت في الأوضة كانت بتكسرها وترميها علينا بكل قوة. فسبتها ترمي الحاجة كلها علشان تحس بالتعب شوية، وبقيت أنا والوالد نتفادى الأذى. وبالفعل بعد ما خلصت كل حاجة في الأوضة بدأت أدخل عليها أنا والوالد وإحنا معانا حبل. حاولنا نمسكها علشان نربطها، زقتنا بكل قوة ودخلت الأوضة التانية وكررت نفس الموضوع. حدفت علينا كل حاجة في الأوضة، بس هنا كان بدأ يبان عليها التعب وهي بتحدف. فوقتها دخلنا عليها جري وبدأنا نربطها، والمرة دي ما كانش فيه أي مقاومة تذكر، وده لأنها تعبت من كتر المجهود
أو الجن الكتير اللي عليها تعبوا، ووقتها كان قدامي حل من اتنين: يا إما أحاول أعالجها وأطلب من الجن إنهم يطلعوا منها، وفي العادي الموضوع هيطول جدا والبنت هتتأذي جامد، يا إما أبدأ أحرقهم علشان أرحمها. ولأن البنت كانت ضعيفة ومش هتستحمل، وكمان اللي عليها من الجن كانوا مرضى، قررت أحرقهم. وبالفعل بدأت أقرأ عليهم سورة الصفات وارمي عليهم المية اللي مقروء عليها قرآن. فوقتها البنت فضلت تصرخ بأصوات كتير مرعبة، لدرجة إن الأب من الخوف طلع من الأوضة. الصوت كان مرعب فعلا، ومش صوت واحد، ده عدد كبير بيصرخ. فضلت على الحالة دي أعمل كده وأكرر سورة الصفات أكتر من نص ساعة، لحد ما الصراخ المرعب ده بدأ يقل واختفى، وفضل صراخ البنت بس. البنت هي اللي كانت بتصرخ من اللي شافته وعاشته، وتمت بحمد الله وشلنا منها الجن. ولكن البنت من بعدها نفسيتها تعبت جدا، واضطرت انها تلجأ للعلاج النفسي كمان علشان ترجع طبيعية. والحمد لله العلاج دلوقتي خلاها احسن بكتير، وبتتابع بس معايا علشان اهل الجن اللي ماتوا اكيد هيبقوا عايزين ينتقموا. فكل فترة بتيجي بديها حاجات تستحمى بيها وورد قرآن وذكر تداوم عليه. وبس يا سيدي، ده كان موقف من المواقف اللي بتحصل معايا. الحقيقة يا ملوك الليل أنا قريت الرسالة وانبهرت، وقررت أقدمها لكم كقصة، ولو عجبتكم ممكن أجيب لكم كمان منه قصة ولا اتنين، بس المهم أعرف رأيكم وتقدروها كده باللايك والاشتراك. وبس يا ملوك الليل، دي كانت قصة النهاردة. أشوف وشكوا على خير في قصة جديدة. سلام.